انتظروا حلقة جديدة من صوت مصر والعالم العربي بكندا مع الإعلامي الكبير جورج سعد، ولقاء خاص مع عضو البرلمان الفيدرالي فيصل خوري، إذاعة جزء من برنامج حقائق وأسرار مع مصطفى بكري. المشهد الذي رأيناه وتابعناه لم يكن حزنا على رحيل مرسي، وإنما سعيا حثيثا لتحريض العالم ضد مصر وضد الرئيس السيسي. هدفهم ليس تغيير النظام وإنما إسقاط السلطة. وإذاعة كلمة سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي من خلال افتتاح بطولة كأس الأمم الأفريقية. أعتقد أنها يعني فرصة لينا إن احنا بقى خلاص تبتدي البطولة المصرية سواء للدوري ولا الكاس تاخد وضعها، وشبابنا يحضروا وشاباتنا يحضروا المباريات بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وأجواء خاصة في احتفال افتتاح بطولة كأس الأمم الأفريقية لعام 2019. انتظرونا ولقاء يتجدد مع صوت مصر بكندا الثلاثاء فقط على راديو إذاعة الشرق الأوسط.